سلام مبارك جميل مبارك خير خبر بيان محاضرات أساتذة وسادتي بحمد الله في مطار القاهرة الدولي. درجة الحرارة خارج الطائرة جاءت 28 درجة مئوية والساعة الآن 10:10 المربوط حضراتكم الالتزام بالمقاعد في مرصد وفق هذا المقعد حسب موقع محدد طائرة الدوران ومنصة شغل على الأعداد. نرجو تكون الصفحات والحدث معنا كما نقول التزام عليها إن شاء الله. شكرا للإصدقاء. We have just adjusted the input to just let me put the video in the way the results and look at them now the all our messages and news intermediate for engines and against analysis by side. On behalf of our association and the bank of Lassa, thank you. Goodbye.